يا حمام الدوح وش مالك تول، يا حمام الدوح وش مالك تول، ونيت انت ربع الليون، ونيت مو بس انت بيك الحزن، اني حزني من الصغر ربيته. نعم وطي هاي ثواني. كيفكم يا باشا؟ رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو هو قصف جبهة ابن سوريا. ام سيف نزل track خطير وصفته بالغبي لابن سوريا. خلونا نشوف الفيديو. مساكي. هون يا باشا ابن سوريا امبارح عم يعدل مشاهدات على البنت. يا زلمه ايش عم تطالع برزقك؟ اتركها للبنت تسترزق. هذا ضيقتك لاني، هذا ضيقتك. اصدقاء ما عاد اكمل، ما عاد اكمل. اخوي من ورا الكاميرا كيف الاضاءة وينك؟ لما عملت ردة فعل ارتعبت طفت من ايدها الاضاءة. DJ Cristiano Remix. قصف جبهة ابن سوريا وروح تعلم اللعب وراح تجيب مشاهدات لحالك. حاج تعد رزق العالم، خلي الناس كل واحد في رزقه. يعني حلو هالرد، حلو هالتصغيرة، نعلة ام الجبهة. اصدقائي لهون كان الفيديو تبعنا. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحط like، اشتراك، تفعل على الجرس. وينكم جيش مسيف؟ اثبتوا وجود تحت التعليقات. ما في حدا، ما في تفاعل، كل هذا فيديو ما في تفاعل. كان معكم عدنان الشامي، انتظرونا فيديوهات جديدة وردة فعل جديدة وفضايح جديدة، و تشاو.